السلام البنات. كنتمنى نكون ما تعطلتش عليكم بالفيديو بزاف. كيف ما العاده كنحاول نجيب لكم شي حاجه اللي مفيده تستافدوا منها. ما كنحطش اي حاجه داكشي باش ما كنحطش لي فيديو كتار في القناه. وحتى العمل ديالي يعني ما كيخلينيش نسجل فيديوهات ونمونطيهم، وهذا كتكون عندي قليل الوقت قليل، ولكن كنحاول ما امكن انني نفيدكم بداكشي اللي كنعرف و تعم الفائده على الجميع. المهم اليوم جيت غادي نهضر لكم على واحد السيرو اللي رائع، و الا جربتوه غتشكروني عليه كما شكروني الناس بزاف على النصيحه به. هاد السيرو كيليق بالضبط لهاد لا بيريود هذه ديال هاد المرحله هذه في السنه. هاد السيرو هو توبليكسيل، كيف ما كتشوفوا معايا تو سيش، ديال تو سيش ديال الكحبه جافه. كيف ما قلت لكم هاد الوقت ديال في السنه كتكون فيه هاد الكحبه الجافه كثيره بسبب الكليمه، بسبب الفرفاره والمروحه الهوائيه. كذلك الوليدات كيمشيو للبحر، حنايا نيز يعني الكبار كنمشيو حتى حنا للبحر، يعني كترجع كيضربك البرد. ديك الكحبه كتكون جافه بزاف، ماشي بحال ديال البرد كتجيك بالبروده العاديه ديال المناخ. هذه كتكون ناتجه عن اشياء خارجيه، يعني هي اللي كتولد لنا هاد السعال هذا. كيف ما قلت لكم هاد الكحبه كتكون من اشياء بحال الكليمه، بحال البيسين، بحال الوليدات يخويو عليهم الماء اولا كنخويو عليهم الماء في الدار، كيكون الدوش بزاف، كنخرجوا في العشيه ولا هذا، يعني كان الانسان كيتعرض لهذا الموجه ديال الزكام، واللي كيكون بزاف كيكون فيه السعال جاف، كيجرح الحلق وكيجرح الصدر. كيف ما قلت لكم كنصحكم بهذا التوبليكسيل، يعني نصحت به الناس بزاف. وكذلك انا هو العلاج اللي كنجيب للدار عندنا، يعني الكبار، وحتى الميزه الاخرى ديالو انه يقدروا يشربوه حتى الصغار. الاطفال اللي فوق عامين حتى هما تعطيهم ليهم، يعني ابتداء من عامين كيبدا كيتخذ هذا السيروم، يعني كيفيد البيت كامل. وهذا السيروم اللي غنهضر لكم على هذه الميزات ديالو كاملين غتقولوا انه غادي يكون بشي ثمن طالع، ولكن الثمن ديالو راه غير 15 درهم. يعني بامكان اي واحد يمشي لا فارماسي وياخذه بدون استشاره الطبيب. كتمشي توبليكسيل كتاخذه ب 15 درهم وكتجيبو كتشربو في الصباح وسط النهار وبالليل، معلقه. الاطفال الصغار كدير لهم ملعقه صغيره في الصباح وملعقه صغيره في الليل، وكيكون العلاج ديالو مده قصيره. يعني النهار الاول كتخف عليك السعال، لا غد كيبدا كينقص حتى كيمشي في حالاته. كيف ما قلت لكم كنحاولوا ديما نكونوا سطحيين، ما نتعمقوش في الادويه اللي ما عندناش فيها دخل، اللي كيكتبها الطبيب، او لا ما نقدروش حنا نمشيو لا فارماسي وناخذوها بدون استشاره طبيه. ديما كنحاولوا نهضروا على شي حاجه اللي نقدروا كاملين نمشيو ليها وناخذوها بدون خوف وبدون قلق. هادو الاعراض كيف ما قلت لكم الموسميه ديال الكحبه العاديه اللي كتكون كتجيك مره، يعني كتجيك واحد الكحبه جافه بزاف. كيف ما قلت لكم هاد السيرو نفعني ونفع افراد من العائله ديالي ونفع ناس اخرين مرضى، وداكشي علاش بغيت نوصلوا لكم، لان الناس بزاف كيكونوا ما عندهمش وما فحالهمش وما يقدروش ياخذوا شي حاجه اللي غاليه او لا شي تريتمون غاليه. يعني كنحاول ديما كنحاول نبسط لكم ونجيب لكم حتى البيت ديالكم العلاج ديالكم. كنتمنى نكون كنفيدكم ولو بالقليل، وكذلك كنتمنى منكم حتى نتوما دعموني ولو غير بالاشتراك واللايك، وما تنساوش حتى تخليوا لي شي كومونتير باش نعرف راسي واش نزيد
نهضر على بحال هاد المجال هذا، ونهضر لكم نعرفكم اكثر. وإلا عندكم شي تساؤل تقدروا تطرحوه عليا. الى ما كنتش كنفيدكم، وكيف ما كنشوف ديما الفيديوهات ديالي يعني ما كيوصلوش للناس كما بغيت انا وكما تمنيت انا، الفيديوهات ديالي محدودين ما كيطلعوش، مع انني كنحاول ندير فيهم غير الافاده ونفيدكم بهم. كنتمنى تخليو لي تعليق، وما تنساوش البارطاج واللايك. كيف ما قلت لكم بارطاجيوه مع اصدقائكم، شاركوه مع اصدقائكم الفيديو الا كتعرفوا شي حد فيه هاد الاعراض او لا. بالنسبه للفيديوهات اللي قبل شاركوهم مع اصدقائكم، وشكرا لكم، شكرا بزاف بزاف.